وصفة النهاردة هنعمل مع بعض وصفة حلوة جدًا وسهلة جدًا، هنعمل كده كعكة من الفراولة محشية spread لذيذ وصوص حلو أوي بمكونات بسيطة جدًا، هي شبه كده الcinnamon rolls بس بتختلف في المكونات وفي الحشوة وفي الحجم زي ما إحنا شايفين حجمها كبير كده، وشكلها كأنها ضفاير كده متعشقة في بعض، فلذيذة أوي والناس اللي بتحب السكر القليل معدل السكر فيها حلو أوي ومضبوط، يعني يكاد إن هو يكون قليل، هيفرحوا جدًا بالوصفة دي، وهشة جدًا عاملة زي الفايبر بمكونات بسيطة أوي. هنشوف مع بعض الكعكة اللذيذة جدًا اللي بتتعمل إزاي، بس لأول مرة تشوفوها أنا اسمي ندى، ما تنسوش تنزلوا تحت الفيديو تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة وتدوسوا على زر الجرس اللي جنب كلمة اشتراك عشان كل ما انزل أي وصفة يوصل لكم مني إشعار بالفيديوهات اللي بنزلها بكل جديد، وما تنسوش تعملوا شير للفيديو عشان يوصل لأكتر حد. يلا على طول على المقادير على طول بتاعة كعكة الفراولة. اول حاجه هجهز الخميره، مهم جدا ان انا اختبرها على جنب عشان اشوفها كويسه ولا لا. هحتاج معلقتين صغيرين من الخميره الفوريه، بعد كده هحط عليهم معلقه من السكر واحط عليهم شويه ميه واسيبهم على جنب عشان اختبر الخميره فعاله ولا لا. مهم جدا عشان لو مش فعاله هتبوظ كل العجينه اللي احنا هنخبزها او هنعملها مع بعض. بعد كده هبتدي اجهز العجينه. هحتاج بيضه واحده بدرجه حراره الغرفه، هحط عليها كيس من الفانيلا، وهاحتاج كمان فنجان صغير من الحليب الفاتر، يعني زي دمعة العين كده مش أكتر من كده. هاقلب البيض الأول كويس جدًا، بعد كده هانزل بالحليب الفاتر. الخميرة أول ما كده خلاص بدأت تعمل فقاقيع وبدأت حجمها يتضاعف شوية كده، خلاص هي شغالة وبتتفاعل، أحطها بقى على الخليط اللي أنا عملته من البيض والحليب. بعد كده هاجيب المواد الجافة اللي هي الدقيق، دول 2 كوباية من الدقيق عليهم رشة من الملح. هاقلب بس الدقيق مع الملح كويس جدًا عشان الملح ما يتكتلش في حتة واحدة. بعد كده هانزل بالدقيق على المواد السائلة وأبتدي أخلطهم مع بعض. هاحط الأول معلقة كبيرة من الزيت و2 معلقة كبيرة من اللبن البودر. اللبن البودر بيدّي للمعجنات طعم حلو جدًا وبيفرق جدًا في الطعم وفي الريحة. أقلب بعد كده كله كويس جدًا كده لحد ما أتأكد إن هُم بدأوا يتجانسوا مع بعض. بعد كده هابتدي أعجن بإيدي. هالِم العجينة وأعجنها بإيدي كويس جدًا لحد ما تبتدي تلِم معايا ويبقى قوامها كويس. العجينة لمّا هي طبعًا دلوقتي هي لسه بتلزق، في الحالة دي هاحط جنبي نُص كوب من الدقيق، طبعًا كل دقيق غير التاني، بس أنا الوصفة دي حطيت الأول 2 كوب من الدقيق، بعد كده حطيت نُص كوب لحد ما العجينة تلِم معايا. هاشوف هتاخد النُص كوب كله والّا ربع بس منه. هابتدي أعجن كده وأحط شوية من الدقيق واحدة واحدة لحد كده ما تلم معايا العجينة تمامًا وتبقى معايا طرية جدًا زي الفايبر وما بتلزقش أوي، يعني يا دوبك كده إيدي تبقى نضيفة من العجينة، ويعني لو حطينا إيدي عليها زي ما إحنا شايفين مش هتلزق. أخدت كده الوصفة دي معايا 2 كوب وربع بس من الدقيق، طبعًا حسب الدقيق بتاعكم ممكن تاخد 2 ونص، ممكن تاخد 2 كوب من الدقيق. تمام، هي سِبتها كده تخمر معايا لحد ما حجمها تضاعف تمامًا معايا. هابتدي بعد كده أعجنها وأشيل الهوا منها، ودلوقتي هنشكلها مع بعض. هارُش الأول في المكان اللي أنا هافردها فيه دقيق كويس جدًا على مستوى واسع شوية عشان لمّا أفردها ما تلزقش في الرخامة. هابتدي الأول أفردها كده بإيدي، بعد كده هاشتغل بالنشابة، طبعًا النشابة هتبتدي تلزق معاكم شوية كده، يعني تغبيرة دقيق بسيطة كده، كل ما تلزق معانا نرُش رشة دقيق بسيطة، بعد كده نفردها كده زي ما إحنا شايفين. أنا رشيت على الوش يعني شوية دقيق مش كتير، بُصّوا على سمك 2 سنتي كده تقريبًا. بعد كده هافرد 3 معالق كبار أو معلقتين كبار زي ما أنتم بتحبوا جبنة كريمي، جبنة كريمي أو قشطة مُعلبة، ما ينفعش قشطة البلدي عشان القشطة البلدي لو دخلت الفرن هتقلب معانا سمنة فهتبوظ الطعم. بس أنا حطيت جبنة كريمي 3 معالق كده كبار من الجبنة الكريمي. ده صوص فراولة عملناه قبل كده مع بعض في الفيديو اللي فات، هانزّل لكم اللينك بتاع الفيديو اللي إحنا عملناه مع بعض لمّا عملنا كيكة الفراولة.
ممكن لو مش حابين تعملوه هتحطّوا مربى فراولة أو مربى كريز زي ما أنتم حابين، أي نوع مربى أو أي نوع صوص أنتم بتحبوه. هاحط لكم اللينك في صندوق الوصف، ولو حابين تستبدلوه بالمربى زي ما أنتم حابين. أنا حطيت صوص الفراولة والنُص التاني هاغيّر في الطعم شوية، هاحط مربى توت عشان يبقى نُصّها طعمها كده ونُصّها طعمها كده. طبعًا تحطّوا أي مربى أنتم حابينها، بس هي هنمزجها كده مع الجبنة الكريمي ونوزّعها كويس جدًا ونتأكد إن إحنا حاطين كمية وفيرة من الصوص أو من المربى. بعد كده هنقطّعها بالطول زي ما إحنا شايفين. قطّعتها شرايح بالطول كلّها زي ما إحنا شايفين. بعد كده هابتدي ألِف كل شريحة من دول على شكل رول كإننا كده بنعمل cinnamon rolls، بس يعني بنقطّعها واحدة، واحدة. بُصّوا شكلها قد إيه العجينة طرية وقد إيه الصوص كده المربى مع الجبنة الكريمي يعني فعلًا لُذاذ أوي مع بعض، وشكلهم زي ما إحنا شايفين. هنحاول نلِم بسرعة كده العجينة، في آخر كام قطعة كده هتحسّوا إن هي بتُقع منّكم ما فيش أي مشكلة عادي. أنا حابة إن هي شكلها كده يبقى مش قد شكل الcinnamon، حابة إن هي تبقى بُصّوا زي ما إحنا شايفين. فيها كده لخبطة شوية، هاطلّعها بإيدي زي ما إحنا شايفين كده ما فيش أي مشكلة. بعد كده هابتدي كده يعني أوسّعها عن بعض الرقات بتاعتها دي. أنا حطيتها على ورق زبدة وحطيتها في الصينية اللي هاخبز فيها، بس هاسيبها لحد ما حجمها يتضاعف، هاسيبها لحد ما تخمر. بس وسّعت كده الرقات عن بعض عشان يبقى شكلها زي ما إحنا شايفين. ده شكلها بعد ما خمرت معانا. بُصّوا شكلها بدأ كده لمّا تخمر تبقى كإنها ضفاير مضفّرينها في بعض، مع إن إحنا لفيناها بس كده وبقت حتى في آخر كام واحدة هتلاقوها اتلخبطت معاكم ولمّوا بسرعة فيها. يعني لفّوا الرول بسرعة وحطّوها. بُصّوا هتبقى لذيذة جدًا لمّا تخمر. ده شكلها لمّا خمرت. هاكون مجهّزة الفرن على درجة حرارة 160 واحطهم في الرف اللي في النص، وهاسيبها لحد ما تستوي معايا تمامًا وأتأكد إن كل الرقات اللي فيها استوت وتاخد اللون المناسب كده. بُصّوا ريحتها قد إيه، عايزة أقول لكم إن ريحتها حلوة جدًا وفعلًا طعمها خفيف أوي. مش هتحسّوا بطعم المربى إن هي بتجزع خالص، يعني هتحسّوا إن هي سكرها كمان معتدل، أقل من المعتدل. أنا حطيتها على ورق زبدة، ممكن ما تحطوهاش على ورق زبدة، تدهنوا بس الصينية زيت كده حاجة بسيطة عشان تطلع معاكم بكل سهولة. هافكها بس من ورق الزبدة بعد ما بردت معايا تمامًا. لمّا تسيبوها تبرد يا ريت تغطوها بحاجة عشان تحتفظ بالطراوة بتاعتها. بُصّوا شكلها لمّا بردت قد إيه هي طرية جدًا، جدًا. يعني بُصّوا طراوتها غير طبيعية. يعني لو طبقتوها على بعض كلها ترجع تاني زي ما كانت. الطبقات بتاعتها كلّها كده ألَذ من بعض. الجبنة الكريمي مع المربى. المربى مش طعمها باين خالص إن هي مسكّر، يعني حلوة جدًا إن هي تتاخد جنب مشروب كده دافي في الشتا، لذيذة فعلًا. لازم تجرّبوها. رشّيت بس على الوش كده حبّة جوز هند، ده طبعًا اختياري. ممكن لو حابين إن هي تبقى سُكّرها أحسن عشان هي سُكّرها قليل أوي، ممكن ترشّوا على الوش سُكّر باودر هيدّيها شكل حلو في نفس الوقت. الناس اللي بتحب الحاجة سُكّرها مضبوط أو سُكّرها زيادة شوية هيضبط معاها معدّل السُكّر. قطّعتها. ممكن كمان نحُط عليها صوص من الفراولة تاني. أنا ركنت شوية على جنب عشان أحُط الصوص بتاع الفراولة لمّا أقطّعها. بُصّوا فعلًا لازم تجرّبوها، خفيفة جدًا، طعمها لذيذ، هتعجبكم أوي ومكوناتها بسيطة وفي كل بيت. أتمنى وصفة النهارده تكون عجبتكم، وأتمنى لو عجبتكم تدعموني بلايك وشير كتير للفيديو، وتعملوا اشتراك في القناة وتدوسوا على زر الجرس اللي جنب كلمة اشتراك عشان كل ما أنزّل أي وصفة أو أي فيديو يجيلكم مني إشعار بكل وصفاتي اللي بنزلها وبالفيديوهات وبكل جديد. استنوني في وصفة جديدة إن شاء الله، وبألف صحة وعافية.